اكبر قالب تتحلم به المطلقه، اكبر قالب عايشه فيه انت واللي بحالك المطلقات. الشريفه فيقي، راك غير مطلقه وزيدها عمرك 27 سنه. حمدي الله وشكري انه لقيت لك راجل اللي يسترك ويقبل بيك، وانت عاد زايدها بالفشوش والتشراط. لو بغيت العرس، لو بغيت داري بوحدي، لوه ما تلاواه. البنات هاد الهضره سمعها لي خويا وزدخل الباب وخرج. هادشي كامل حيت جاب لي عريس وقلت ليه يعني ما نخطاش اخطاء الماضي، بغيت داري بوحدي، بغيت ندير نهاري، حيت في زواجي الاول ما درتش العرس وبقات فيا، وكنت عايشه مع دارهم وكنصداعوا المشاكل، وما بغيتش ديكشي اللي عشتو مع الاول نعاود نعيشو عاوتاني مع هاد الثاني. ساعه خويا قلبو طايب من جهتي. شنو ندير باش نرتاح؟ ما بقيتش قادره نعيش، ما بقيتش قادره نعيش يعني نعيش مع افكار ديال خويا بحال هكا. وتقول المطلقه ما شنو دايره ليه، خصو يتفك مني باي طريقه. دابا البنات قولوا لي، يعني انا غادي نسمع ليكم وغادي يعني ندير برايكم، واش انا غلطت حيت ديك اخطاء الماضي ما بغيتش نعاودها؟ قولوا لي.